في شهر نوفمبر من سنة 1964 وفي الدقيقة 89 من المباراة التي جمعت نادي آياكس أمستردام بنادي غرونيغن، أقحم المدرب الإنجليزي جاك رولي الفتى الشاب الذي لا يبلغ من السن سوى 17 سنة يوهان كرويف، وكان ذلك لتجربته لأول مرة مع فريق الأكابر، خاصة وأن آياكس كان منهزما بثلاثية، ودخول كرويف لن يغير من نتيجة المباراة شيئا، ولكن الفتى الأشقر سجل أول أهداف مسيرته رغم أن المباراة انتهت بهزيمة نادي آياكس ب3 أهداف لهدف واحد. ولهذا قرر رولي الاعتماد على كرويف في المباراة التي بعدها، وحدثت المعجزة. تمكن كرويف من تسجيل ثنائية مكنت آياكس من الفوز بالمباراة أمام نادي دورويلسكراخت، ثم ثلاثية أخرى أمام نادي تيليستار، وبعدها ب4 أيام فقط أهدى كرويف الانتصار لآياكس أمام نادي فيندام بعد أن سجل رباعية. وبعد أن كان آياكس في المرتبة السادسة في الدوري الهولندي، انقلبت المعطيات وفاز الفريق بالدوري والكأس، وأنهى كرويف الموسم بتسجيله 25 هدفا في 23 مباراة. وبدأت رحلة واحد من أعظم ما أنجبت كرة القدم. لم يكن كرويف يوما لاعبا عاديا، ولا مدربا عاديا، ولا حتى مديرا رياضيا عاديا. كان كرويف الأفضل دائما في كل مكان في عالم المستديرة. يقول ميشيل بلاتيني الرئيس السابق للاتحاد الأوروبي أن يوهان كرويف هو أعظم رجل في كرة القدم. ويقول جوني ريب مهاجم المنتخب الهولندي السابق أن لو كان لكرة القدم زعيما واحدا فلا بد أن يكون هذا الزعيم هو يوهان كرويف. ولد كرويف سنة 1947 في مدينة أمستردام، وكان يقطن بجوار مقر نادي آياكس حتى سن 12 سنة، حينما حجزت الضرائب وقتها على ثروة أبيه بالكامل الذي توفي بعدها بسكتة دماغية. واضطرت والدته للعمل في مقر نادي آياكس أمستردام كعاملة نظافة، ومن هنا بدأت الحكاية. قررت السيدة بيترونيلا برناردا إلحاق ولدها بمركز تكوين الشباب الخاص بنادي آياكس ليكون تحت أنظارها طوال الوقت، لكن ولدها لم يكن أبدا طفلا عاديا. كان كرويف يقضي طوال وقته تقريبا في النادي، ويحاول تعلم مهارات جديدة من اللاعبين الذين يكبرونه سنا، حتى شاهده الجنرال رينوس ميتشلز الملقب بأبي كرة القدم العصرية. لاحظ ميتشلز قدرة يوهان كرويف العالية في ترويض الكرة وتوجيهها للمكان الذي يرغب به، وهذا كان أهم شيء بالنسبة للجنرال في لاعب كرة قدم. فقرر ميتشلز إلحاق كرويف بالفريق الذي يدربه، وهو فريق اللاعبين الذين يبلغ سنهم 16 سنة، في حين أن كرويف وقتها لا يتجاوز سنه 13 عاما. اهتم ميتشلز بكرويف طوال فترة تكوينه، وراهن على أن الهولندي إذا توفرت له الظروف الملائمة سيكون يوما أفضل لاعب في العالم وسيصنع مجد أمستردام. وبعدها ب4 سنوات كان نادي آياكس أمستردام يعاني وبشدة في ترتيب الدوري الهولندي، وهذا ما دفع إدارة الفريق في التفكير في تغيير المدرب النمساوي جوزيف غروبر بالمدرب الإنجليزي جاك رولي، والذي كان يساعده في تدريب آياكس الأب الروحي ليوهان كرويف رينوس ميتشلز. وهنا أتت الفرصة لكرويف لكي يبين للعالم بأسره أنه لاعب لن يتكرر كل يوم. بداية كرويف مع آياكس لم تكن عادية، فاللاعب قاد الفريق للفوز بالدوري لأول مرة منذ 5 سنوات كاملة. وهنا بدأ العالم بأسره الحديث عن ذلك الفتى الأشقر الذي لقب بأمير أمستردام. ومع تولي ميتشلز تدريب آياكس سنة 1965 شكل رفقة كرويف ثنائيا أرهب أوروبا، وغيروا خارطة كرة القدم الأوروبية التي انضم إليها فريق من أمستردام يدعى آياكس، وأصبح بقدرة قادر
واحدا من كبار القوم بعد أن كان يصارع على تفادي النزول في الدوري الهولندي. فترة ميتشيلز في أمستردام لم تكن قصيرة، فقد قضى المدرب في نادي آياكس 6 سنوات كاملة، فاز خلالها ب8 ألقاب، ولكن اللقب الأهم بالنسبة لمدينة أمستردام كان دوري أبطال أوروبا سنة 1971. ورغم أن آياكس كان يمتلك كتيبة من أقوى النجوم في تاريخ كرة القدم الهولندية، والذين تكون أغلبهم على يد ميتشيلز، إلا أن كرويف كان دوما الأهم، وكان العنصر الأساسي في فوز آياكس بدوري أبطال أوروبا وبكأس هولندا. فقد لعب كرويف في ذلك الموسم 38 مباراة، تمكن خلالها من تسجيل 27 هدفا وتقديم 22 تمريرة حاسمة، وهذا ما جعل كرويف يتحصل على جائزة الكرة الذهبية لأول مرة في مسيرته. من جهة أخرى، كان نادي برشلونة في إسبانيا يحلم بتحقيق الدوري في تلك الفترة بعد الظلم الذي تسلط عليه من قبل الدكتاتور فرانكو، الذي حرم البرصا من الفوز بالدوري الإسباني لمدة 14 سنة كاملة. ولهذا اختار الكتالان انتخاب المتمرد أغوستي كوستا، المعروف بتجاهله لكل قرارات فرانكو، كرئيس جديد للنادي. فكان أول قرار يتخذه كوستا هو التعاقد مع صانع المعجزات ومؤسس كرة القدم الشاملة رينيوس ميتشيلز لقيادة البرصا للفوز بالدوري، لكن البرصا عجز عن ذلك في أول سنتين من قيادة ميتشيلز، فلم يكن لميتشيلز سواء إقناع إدارة البرصا بالتعاقد مع يوهان كرويف، وكان له ذلك. وتمكن نادي برشلونة من الفوز بتوقيع كرويف مقابل مبلغ 60 مليون بيزيتا إسبانية، وقد كان وقتها رقما قياسيا عالميا. يقول الأسطورة الألمانية فرانز بيكنباور أن لو كان غارث بيل وكريستيانو رونالدو تقدر قيمتهم ب100 مليون يورو، إذن من غير الممكن أن تكون قيمة كرويف أقل من مليار يورو. وفي أول تصريح له بعد التعاقد مع البرصا، وبعد أن سألته الصحافة الإسبانية عن سبب اختياره لبرشلونة ورفضه التعاقد مع ريال مدريد، قال كرويف أنه يفضل اللعب رفقة برشلونة على التعاقد مع ريال مدريد المدعوم من فرانكو. وهنا أطلقت جماهير البرصا لقب السلفادور على كرويف، وهو ما يعني المنقذ. في أول موسم له في البرصا لم يشارك كرويف في أول 7 مباريات بسبب التزامه مع المنتخب الهولندي الذي كان ينافس على التأهل لكأس الأمم الأوروبية، ولم يتمكن البرصا من الفوز سوى في مناسبتين خلال ال7 مباريات التي لم يشارك فيها كرويف، في حين أنه انهزم في 3 مناسبات وتعادل مرتين. ولكن حان دور المنقذ لكي يقلب كل المعطيات. بعد عودة كرويف من التزامه رفقة المنتخب الهولندي، لعب مع برشلونة 27 مباراة في الدوري، فاز خلالها البرصا في 19 مناسبة ولم ينهزم سوى في مناسبتين، وحدث ما كان يحلم به الكتالان: برشلونة بطلا للدوري الإسباني لأول مرة منذ 14 سنة كاملة، والسلفادور يوهان كرويف رابع أفضل هداف في الليغا الإسبانية برصيد 16 هدفا. ولكن الأهم من هذا بالنسبة لأبناء الإقليم أن برشلونة ضرب ريال مدريد بخماسية نظيفة في وقت كان للميرينج السلطة الأولى والأخيرة في كل إسبانيا. بعد التتويج بالدوري أصبح حلم مشجعي برشلونة هو الفوز بدوري أبطال أوروبا لأول مرة في تاريخهم، خاصة وأنهم يمتلكون أفضل لاعب في العالم والحائز على الكرة الذهبية في 3 مناسبات، يوهان كرويف. ولكن البرصا عجز عن تحقيق حلمه وخسر في نصف النهائي أمام نادي ليدز يونايتد، ليتم بعدها إقالة المدرب الأفضل عبر التاريخ حسب مجلة فرانس فوتبول رينيوس ميتشيلز، وتعويضه بالألماني هانس ويسولر. وهنا اندثر حلم الكتالان بالتتويج باللقب الأغلى، حتى قرر كرويف مغادرة الفريق والاتجاه نحو الدوري الأمريكي من بوابة نادي لوس أنجلوس،
ولكن قبل المغادرة وعد كرويف جماهير البارسا أنه يوما ما سيجلب لقب دوري أبطال أوروبا لهذه المدينة. كان كرويف داهية، وكان يعلم أن مسيرته كلاعب شارفت على الانتهاء، ولهذا قرر الاتجاه إلى الدوري الأمريكي الذي لا يحتاج لعمل شاق لكي يثبت نفسه فيه. ولكن الأهم من ذلك كان أن كرويف يود البقاء بالقرب من رينوس ميتشيلز الذي كان يدرب نادي لوس أنجلوس. وفي نفس الوقت بدأ كرويف يدرس كل خطط ميتشيلز وفكرة الكرة الشاملة، ومن هنا بدأ يحلم بأن يكون مدربا. بعد أن قضى كرويف سنتين في الدوري الأمريكي قرر العودة إلى أمستردام ثم إلى فاينورد، أين أنهى مسيرته التي فاز فيها بكل الألقاب الممكنة رفقة الأندية، وبدأ يجهز نفسه لتسلم المقاليد الفنية لنادي كرة قدم للمرة الأولى في حياته. في سنة 1985 اختارت إدارة نادي آياكس أمستردام إعطاء الفرصة لابن النادي يوهان كرويف لأول مرة في مسيرته ليكون المدرب الأول للفريق بعد أزمة نتائج تعرض إليها نادي أمستردام. وبالفعل وافق كرويف على عرض آياكس، وبدأت هنا مسيرته كمدرب. نجح كرويف في الفوز بالدوري رفقة الفريق، وبدأ النادي يطمح للفوز بدوري أبطال أوروبا للمرة الرابعة في تاريخه. لكن فرق الإمكانيات بين آياكس ومعظم الأندية الأوروبية الأخرى حال دون ذلك، ولهذا قرر كرويف التركيز على كأس أوروبا للأندية الفائزة بالكؤوس، وهو ما يعرف في الوقت الحالي باليوروبا ليج. وبالفعل نجح الهولندي سنة 87 من الفوز باللقب، ولكن حلم كرويف كمدرب كان أكبر بكثير مما فعله رفقة آياكس، فالفريق كان يفتقر للإمكانيات التي تؤهل كرويف لتحقيق أحلامه الكبيرة. ولهذا قرر السلفادور تقديم استقالته في سنة 1988 والالتحاق بنادي برشلونة الذي يمتلك من الإمكانيات ما يسمح لكرويف للفوز بدوري أبطال أوروبا للمرة الأولى في مسيرته التدريبية، بالإضافة إلى أنه قد حان الوقت لكي ينفذ الهولندي وعده لأبناء المقاطعة. في ذلك الوقت كان نادي برشلونة مدمرا فعليا وعاجز عن الفوز بالدوري منذ سنة 1985، ولهذا قرر كرويف أن لا يلتفت فورا لدوري أبطال أوروبا، ولكن يجب عليه أن يعيد الثقة في الدوري وأن يركز أولا على كأس أوروبا للأندية الفائزة بالكؤوس قبل التفكير في دوري أبطال أوروبا. وبالرغم من أن البارسا لم يتمكن من الفوز بالدوري في أول موسم لكرويف، إلا أنه فاز بكأس ملك إسبانيا وكأس أوروبا للأندية الفائزة بالكؤوس، وهنا أعطت إدارة البارسا الكرت الأبيض الذي كان يبحث عنه يوهان كرويف. في الموسم اللاحق لم يكن كرويف يرغب في الألقاب، بل كان ينفذ فكرة رينوس ميتشيلز بأدق تفاصيله مع بعض التطويرات التي أدخلها في الخطط المتبعة، وكان يجهز البارسا ليكون فريقا مرعبا يسيطر على الدوري الإسباني ويحقق حلم دوري أبطال أوروبا. تعاقد كرويف في سنواته الأولى مع لاعبين يتماشون مع فكره الكروي على غرار جوزيه ماريا باكيرو ورونالد كومان وإرنستو فالفيردي. لم يكن مشروع كرويف في البارسا مبني فقط على التعاقدات، بل كان لمركز تكوين الشباب الخاص بالبارسا دورا كبيرا في فلسفة كرويف، وأنتج له لاعبين على غرار بيب غوارديولا وميغيل نادال كانوا الحجر الأساسي في تتويجه بالألقاب فيما بعد. وبعد أن زرع كرويف أفكاره رفقة نادي برشلونة، حان موعد الحصاد. سيطر بارسا كرويف على كرة القدم الإسبانية بالكامل، وحقق الدوري في 4 سنوات متتالية من سنة 1991 وحتى سنة 1994. والأهم من ذلك أن كرويف حقق وعده سنة 92 بتحقيقه لدوري أبطال أوروبا لأول مرة في تاريخ برشلونة، بل ووصل البارسا زحفه
ووصل إلى نهائي سنة 1994، إلا أنه تعرض لهزيمة تاريخية أمام نادي ميلان ب4-0. في سنة 1996 وبعد أن حدثت العديد من المشاكل صلب إدارة البرسا تحت قيادة الرئيس جوزيب لويس نونيز، قرر كرويف الانسحاب من تدريب برشلونة والانضمام إلى مجموعة الفيل الأزرق، والتي كان هدفها الإطاحة بالرئيس نونيز، والذي كان الرئيس الحالي خوان لابورتا أحد أعضائها. كرويف لم يكن يحب العمل في أجواء مكهربة، وبقاء نونيز كان يشكل خطرا على نجاح برشلونة، بالإضافة إلى أن الهولندي كان يفكر في الحصول على فترة راحة لكي يتمكن من تطوير مشروعه. أصبحت فكرة الكرة الشاملة التي أسسها رونيس ميتشلز مكشوفة للعديد من المدربين على غرار الداهية الإيطالية أريغو ساكي، ولهذا قرر كرويف إحداث تطويرات في الفكرة، وكان أول قرار يتخذه أن هذا المشروع لا بد أن ينفذ في نادي برشلونة، وأن من غير الممكن أن ينفذه هو شخصيا، فقد اعتبر كرويف نفسه أنه مستهلكا ويجب أن يدخل دما جديدا على فكر رونيس ميتشلز لكي يتمكن من تطويره بالشكل المطلوب. فكر كرويف في العديد من اللاعبين الذين سبق له تدريبهم لكي يتسلموا المشعل، فكان خياره الأول هو فرانك ريكارد، لكن سرعان ما غير كرويف رأيه بسبب تفكير ريكارد في الفوز بأي طريقة كانت، بالإضافة إلى ضعف شخصيته أمام اللاعبين. وكان خياره الثاني متمثلا في إرنستو فالفيردي الذي درب البرسا لاحقا، إلا أنه غير رأيه أيضا لأن الإسباني لم تكن له شخصية قيادية، فلم يتبقى أمامه سوى بيب غوارديولا. في 5 يونيو سنة 2008 تعاقد خوان لابورتا مع المدرب بيب غوارديولا بتزكية من يوهان كرويف، وكانت أغلب الصحف العالمية تعلم أن كرويف هو المسؤول الأول على هذا التعاقد. فكان أول سؤال يطرح على الهولندي من قبل صحفية في صحيفة الموندو ديبورتيفو، التي قالت له أن الرأي العام العالمي يعتقد أن هذه الصفقة متسرعة. فكان رد كرويف هادئا وكله ثقة، وقال لها أن في برشلونة لا نأخذ قرارات إلا بعدما تتم دراستها لسنوات عديدة. وبالفعل جدد غوارديولا فكرة الكرة الشاملة، والتي أصبحت تسمى في عهده بالتيكي تاكا. راهن كرويف على أحد أبنائه المخلصين، وكان متأكد أن غوارديولا سيفعل المعجزات. وبالتنسيق مع كرويف تمكن المدرب الإسباني من حصد جميع الألقاب الممكنة، وأصبح برشلونة غوارديولا واحدا من الفرق الأكثر رعبا عبر التاريخ. وهنا اطمأن يوهان كرويف على فكره وفكر رونيس ميتشلز من قبله، وقرر مغادرة البرسا سنة 2013، وتفرغ لتطوير جامعته الرياضية التي أنشأها سنة 1999 والموجودة حاليا في برشلونة وأمستردام. توفي كرويف سنة 2016 بعد صراع طويل مع سرطان الرئة، وقد يكون جسده تحت التراب، إلا أن اسم يوهان كرويف سيظل خالدا ما دامت أندية بأسرها تطبق فكره الكروي إلى حد هذه اللحظة. إن أعجبك هذا الفيديو وتود منا أن ننتج مثل هذه الوثائقيات مستقبلا، قل لنا رأيك في التعليقات، وادعمنا بلايك للفيديو واشترك في القناة.